نلتقي بأحد المواطنين العراقيين بخصوص الكهرباء. أخي، شنو وضع الكهرباء وشنو وعليكم حالتك السلام حاليا أخي. أنت؟ وعليكم السلام أخي. والله حاليا وزير الكهرباء موفر لنا كل شيء، كل شيء موفر، الحمد لله والشكر. هاي جاي تشوف بعينك، جاي نسبح والحمد لله والشكر، قاعدين على صبه. الكهرباء موجودة يعني؟ كهرباء متوفرة؟ مستمره، ما اكو قطع. ما في هاي- قطع؟ كذب، كذا كذب هذا. الحمد لله، الحمد لله. هاي جاي شوف بعينك على الصبه والصوندة جاي يصب علي. الحمد لله. والعالم الدول الاوروبية بالمسابح وعلى البحر وعلى هاي، احنا لا، بالصوندة، ماكو داعي، بدنا نسبح، بدنا نسبح. وزير الكهرباء ده يباوع، بدنا نسبح. صور عليك، بدنا نسبح. ابتسم يا وزير الكهرباء، افرح افرح، الشعب العراقي ده يسبح. يا ساقط، يا ابن الساقط، دمرتنا، عذبتنا، شليت احوالنا، ساقط سافل على اقطع اقطع.